السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل سنة وانتم طيبين، يا رب يكون تابع يوم عليكم جميعا جميل ومبهج في وسط حبايبكم، ويديم عليكم يا رب اللمة الحلوة الطيبة، ويجعل كل أيامكم وخطاكم في بركة وسعادة، اللهم آمين. حرفيا 8 يوم بس، أنا الجمعة أجازة، يعني معروفة الجمعة أجازة، وإن لبدنك عليه حق، فما ننساش يا جماعة نفصل ونرتاح. إيه بقى الموضوع النهاردة؟ بصراحة ده أحلى موضوع بحبه قوي بعد الصحبة على طول. هو غالبا كلهم بيحبوهم عادي يعني، بس بجد الموضوع مقرب قوي لقلبي يعني، اللي هو بسم الله الأعمال التطوعية. هي حاجة انت لو أدمنتها هتعيد تأثيرها عليك في كل الجوانب. يعني بجد هتلاقيها بتملى عندك الجانب الروحاني جدا، لأنك بتحس إنك ليك لازمة ومخلوق لرسالة، وتبدأ بقى الأدعية تمطر على دماغك كده، اللي هو يا رب تقبل مني هذا العمل قبول الحسن، يا رب اللهم استخدمنا ولا تستبدلنا. وبعدين بتحس إن هو بجد أنا يا رب، يعني بتمن عليا أنا أكون سبيل أو للحاجة دي، بتحطني أنا للثواب ده. هتلاقي من عندك الجانب العقلي جدا بيبدأ بقى وعيك يزيد. احنا بشر ودرجات ومختلفين، وبتقابل هنا وتسمع هنا وتشوف قصص بتخلي عندك يعني مرونة ورحمة، وما تبقاش ماشي بتحكم على حد. بطلوا تحكموا على بعض يا جماعة، ولا أصلا يشغلك، يعني أصلا هو يشغلك، ولما حتى لسانك يزل انت على طول بتلحق نفسك تستغفر وتقعد بقى تدعي للناس بكل حب. وعلى فكرة الدعاء للناس ده نوع برضو من أنواع أعمال التطوع يعني. فبتبقى ماشي تدعي لكل اللي حواليك وتلح عشانه، يعني مش بتدعي له بس كده، بتدعي له بتلح كده عشانه، ما فكرتش في نفسك وبس. بيخليك يعني بتبقى ممتن جدا لكل أحداث حياتك، وتحمد ربنا كتير وتقول يا رب، يعني الله أعلم ظروفه، يعني أنت الحمد لله الذي عافانا، فاهم؟ يعني يا رب اصلح له حالي، يا رب واصلح حالي. فبيبقى في بقى كده في وقت مخك الجانب العقلاني ده مساحة واسعة قوي من الأعذار، إنك تعذر الناس ويبقى كلامك هين كده على القلوب، مش يعني مش سيوف بجد والله. الناس ماشية بمطاوي. بتوعى أكتر إن مش محور الكون، وحقيقي ده أكبر بلاء على المخ، إنه أنت يعني جامد قوي في نفسك، يعني مخ معظم لك نفسك قوي ومهمش الناس كلها من حواليك، يعني ربنا يعافينا يا رب. طبعا أعمال التطوع البدنية بيبقى ليها عائد ومردود على الصحة جدا، يعني حاجة كده لا توصف، مفيش كلام يكفي يعني. بس بتحس إن ربنا أصلا بيعطيك النشاط من البداية للعمل ده بالأخص، وبيزيد كمان، يعني نشاطك بيزيد قوي. هكذا مثلا رزقك، الجانب المالي. وأنا هنا ما أقصدش الصدقة، يعني ما أقصدش أتكلم عن إن من أعمال التطوع الصدقة بس، لا، الموضوع أوسع من كده يا جماعة. أوسع من مجرد إنك بتعمل آه، مثال، يعني كون انت بتعرف تشتغل حاجة معينة او شايف حاجة معينة وتتطوع بعلمك ده، او تتطوع بوقتك لانك انت تعمل خير في يعني في حاجة معينة، او تبذل مجهود في حاجة معينة، او تحط علمك كامل من غير بقى ما الجو اللي هو ايه، ما ده انا وصلت انا اوريك كله بيوصل. يعني في ناس كده ايه، عندها الانا دي عالية قوي، ربنا يا رب يعافينا، يا رب يا رب عافينا. فده في حد ذاته على فكرة رزق، ده بيفتح عليك في رزقك وثواب كبير جدا، اللي هو يعني بتتقال عليها الجندي الخفي. والله بجد دي كنز، كنز لو ربنا فتحه لك امسك فيه بايدك واسنانك. يعني المنتشر دلوقتي في المسلسلات سواء بقى انجلش او عربي والافلام وكده، ان ايه، اي حاجه انت بتعرف تعملها اعملها بفلوس. ليه؟ يعني من هنا ظهر اصلا مهن غريبه، يعني بقى في دلوقتي كورسات بمبالغ ضخمه والله بجد عشان تعلم الناس تتنفس. يعني انا بروح ادفع فلوس حتى عشان اتعلم اتنفس، والله مش بتريق. ولما بقى بتلاقي حد مثلا عامل حاجه من دي، يعني هو مثلا انا عايز اتطوع بوقتي ولا اتطوع بعلمي في الحاجه دي، مش عايز عليها اجر ولا حاجه. يا اما هو بيكون يعني شايف نفسه بقى كده وبص بقى، مش كفايه ان انا ما خدتش مقابل. يا اما هو ضميره للاسف مش يعني ما عملش حاجه بضمير كفايه زي مثلا الحاجه التانيه اللي هيقبض عليها. يا اما اصلا الناس نفسها مش متقبله الفكره او خايفه منه، يعني هي الناس خايفه، لا انت ازاي بتعمل، يعني ليه؟ طب ما هو مش عارفه يعني. وبعد سبحان الله والله بجد، يعني ربنا يا رب يبعد عننا شر الفتن. حاجه في اصلها يعني اناني قوي، مش كل حاجه ممكن، يعني مش كل حاجه نعرها. فين ان احنا نساعد بعض، دي مش موجوده. وطبعا يعني كل مكان انت بتروح وتتطاوع معاه
بيخلق لك علاقات واسعة جدا. ويا سلام لو انت يعني عملت العمل ده بتكون، فهتلاقي الناس هي اصلا عايزه تتعرف عليك. تمام. ده غير بقى العلاقات اللي مع ناس اللي انت تساعدها، اللي هي الدعوات. آه، بتحس ان هم دعواتهم مستجابه كده، يعني ما فيش اي حاجه كده بتبقى دعواتهم. ودي اصلا اصل العلاقات، يعني دي احلى علاقه انت ممكن تكونها في حياتك. فكك بقى من الناس بتوع الشهادات والحاجات الجميله الحلوه دي، ربنا يزيدنا جميعا وينفعنا بعلمنا يا رب وينفع بينا. بس تخيل كده حد بيفتكرك سنين وسنين بسبب حاجه انت اصلا ناسيها. يعني دي العلاقات اللي بتدوم لك وانت في قبرك. بجد دور على العلاقات اللي زي دي. فبالتالي لما كل الجوانب دي بتتملي، الجانب النفسي بيتملي، بيبقى أحسن وببقى حاسس بقيمتي وقلبي بيبقى فرحان. وبدوره ده بيملى الجانب الترفيهي، لأنه الأدرينالين هنا وصل للقمة من غير بقى ولا قلع ولا أغاني ولا رقص ولا شيشة ولا الحاجات الغريبة دي. اللي هو انت مباح ليكي والله يا حبيبتي ان انت في بيتك ان شاء الله تكوني ايه، بس في الشارع لا. في اللي عايزة تجيبي الشيف في بيتك، والله بقى كل واحد حر هيتحاسب على صحته. بس في الشارع لا، في الشارع ده حقي وحق، يعني حقي وحق كل الناس. انا مش عايزه اشوف حاجه زي كده، ولا عايزه اشم الدخان ده، ولا عايزه اشوف ابني بيشوف بيعمل كده. يعني مش عايزه ده، مش عايزه اشوفه علنا. يا ستي انت استتري، يعني اذا بوليتي فاستتري. ربنا يعافينا يا رب ويصلح قلوبنا يا رب ويغفر لنا يا رب. بس يعني الموضوع بيبان لبعض الناس إن الموضوع متشدد. والله يا حبيبتي لا، بس انا مطالب مني اصلا ان انا اشرح لك جوه بيتي ايه. يا ستي يعني من الاخر يا الستات اللي بتشتكي ان جوزها بيقعد على القهوه، ما تهيئي له الجو، يعني ما تهيئي له الجو، ما يعني هو بالتالي مش هينفر. يعني مش متشددين زي ما انتوا بتقولوا. يا ريت والله نبقى متشددين، يا ريت والله نوصل لمرحله ان الواحد فيها فعلا هو كاره حتى الحاجات المرفهه اللي ممكن تبعده لحظه عن ربنا. يعني يا ريت نوصل للمرحله دي. المهم يعني المهم انه دوروا على الحاجات اللي بتشحن شحنة كاملة، شحنة أصلية. لكن الحاجات التانية دي والله يعني هي بتفكرني بالشحن الصيني اللي هو بتنفخ البطارية على الفاضي وبعد كده انا اروح بحس ان انا لسه مخنوق. ف... فالأعمال التطوعية كتيرة وأفكارها كتيرة وبتملى الجانب الترفيهي جدا وبتقلل الأدرينالين جدا. وبرضه حبيبة قلبي كل اللي انتي نفسك فيه في بيتك اعملي ما في وسعك، ماشي، بس بره ده حقي والله عليكي. أنا مش عايزة كده، مش عايزة أشم حاجة يعني الشارع الحرمة. مرة كنت في بلد أوروبية على فكرة وشغلت أغاني على صب، والراجل قالها لي إن هو أصلا مش مسلم، وقالها لي لأ أنا في مكان عام، انتي ليه تسمعيني أغاني أنا ممكن أكون مش عايزة أسمعها. يعني الناس بجد بتعرف تحترم قوي فكرة ان ده شارع ليه حرمة. انا مش عايزة اشوف المناظر دي، انا مش عايزة اسمع الحاجات دي. لا، احنا هنا مش عارفة في ايه والله. انا مش عارفة في ايه، فجأة كل حاجة بقت عادي جدا. بقى العادي يعني بقى اصلا مش مباح لينا نتكلم ونقول ده حاجة رخمة. يعني الموضوع بدأ تدريجيا انه بعض الكافيهات دلوقتي بقت القهاوي بقى كله عادي. بقت الست عادي تنزل تشيش قدام عيالها يحزني. بقى الموضوع تجارة بقت عادية خالص. الفرحة بقت مقتصرة في القلع بس، انت هتفرح تقلع ولو ايه ده، انت ازاي قاعد مبسوط بس مش مشغل اغاني؟ ازاي ده انت لازم تشغل اغاني تبقى مبسوط طب يا اخي سيبني في حالي، يا اخي خلاص ربنا يهديك ويصلح حالك، سيبني انا في حالي بقى. الموضوع انعكس. فربنا يعافينا يعني. المهم انه كل ده يعني ليه اسباب. الانتشار الحاجات دي بقى ليها اسباب. مش عارف، حاسه ان انا ما عنديش خلق ادخل مع الناس في نقاشات. بفكر اقص الموضوع وفي نفس الوقت بفكر اقول خلاص بقى، خلاص اللي اتقال اتقال. بس الموضوع بقى تقيل على القلب قوي والله بجد يا جماعه. يا ربنا يعافينا، يا ربنا يعافينا بجد ويغفر لنا. المهم كنا بنقول ان الاعمال الطوعيه كتيره مليانه. عندك مثلا الحاجات الفنيه اللي بتتعمل للاطفال وللكبار. بيكون والله الناس دي صحبتها دمها خفيف قوي ودماغك قاعدة رايقة خالص، وفي نفس الوقت تعمل خير. يعني تخيل عصفورين بحجر، يعني انت قاعد تروق على حالك وبترفه وفي نفس الوقت ده خير. الأماكن دي هتلاقيها حواليكم مليانة، ملكوش حجة تقولوا أصل فين. اسألوا حواليكم، اسعوا واسألوا. ولو مش بتحبي تنزلي أو مش بتقدري تنزلي هتلاقي على النت برضه أماكن كتير.
بلاش يا ستي لمي اطفال العيال اللي حواليكي واقعدي العبي معاهم واعملي لهم اكتر، وفي نفس الوقت حضري لهم موضوع خفيف كده، وليكن مثلا ايه اداب الاستماع، ايه اداب النصح، ايه اداب استقبال النصح. الحاجات دي والله يعني ما مش عارفه ماشي. روح اقعد مع ناس كبيرة يا سيدي في دار مسنين، واستمتع بقى بحكاويهم بتاعت زمان، ودفى بقى بتاع زمان، وحضنهم. والله حضنهم ده دافي قوي. او يا سيدي روح شلتر لقطط وكلاب والعب معاهم. او مش لازم شلتر، في الشارع برضه تقعد معاهم كده شوية، ويعني طبعا احتياطات النظافة. يعني في حاجات كده، يعني مثلا واحدة بعتت لي على فكرة سؤال، بتقول لي انت يمكن مش النظافة الشخصية. طب ما هي دي اهم جانب في يعني من جوانب الحياة اليومية. يعني عشان هي، انت قلتي عشان هي مهمه. يعني هي حسيت ان هي بديهيه بزياده جدا. ما هو طبيعي ان انا هصحى اغسل اسناني مثلا، ولا قبل ما انام هغسل رجلي. يعني هي محتاجه ان انا اقول يعني ما طبيعي هغسل وشي، ما طبيعي ان انا هحط مرطب لايدي بعد المواعين. يعني مش عارفه، حاسه انه ما هي النظافه الشخصيه دي اكيد هغير ملابسي يوميا، في بيجامه للنوم، في يعني مش عارفه يعني اقول ايه والله. في حاجات بديهيه كده. بس يلا ماشي. ما متعصبة قوي المرة دي، مش عارفة ليه. المهم يا جماعة، بكفاياكم بجد تتبعوا أخبار الخير، بكفاياكم تقعدوا تنشروا في تفاصيل بيوتكم. والله بكفاياكم اصطناع العيشة المثالية، بكفاياكم وعيشوا الحياة وتمتعوا بيها. تمتعوا بطفولة قلوبكم. يعني القلوب بقت معجزة قوي من حوالينا، وكلها مليانة يأس، وأصله هيفيد بإيه يعني؟ مش عارف. يا ساتر يا رب، يا ستار يا رب، كتير يا رب بكل الأفعال يعني. ليه؟ هتلاقي مثلا في رمضان بيبقى الكل عاوز ينزل بوست عشان يلم، عشان يعمل شنط وطعام. هو الخير اتحصل هنا؟ يعني مفيش مثلا حد يجمع حواليه كده عشان ينزلوا ينضفوا جامع من غير اي فلوس اهو خالص عادي، ومن غير اي تصوير وبهرجه وحاجات الافلامانات دي واخراج وايديت ياخدوا مثلا وقتهم يقعدوا مع الأطفال كده قبل الصلاة أو بعد الصلاة، يجمعوهم وبأسلوب حلو لطيف كده، يعلموهم إيه آداب المسجد بدل البوستات اللي كلها تبقى ونقد وشكاوي دي. ما نحل يعني. لا لا، ما نحل، احنا هنعلي على بعض. بس الزوج مثلا يعني تطوع يا أخي في أجازتك، وساعد زوجتك. انت تعبان ومهلوك وطول اليوم والصيام ومرهقة، مرة كده نية خاصة كده والله هتفرق كتير. انت مثلا تشتغلي كزوجة تطوعي مثلا بقسط من اللي عليكم، يستعديه في حاجة سديها، بس من غير بقى حوارات واصل ده دور مين وملزم وانا عملت، ومن غير يعني ما تبوظيش بقى يعني، فاهم؟ فالحياة والله اسهل من كل التعقيدات والفروض اللي الناس فرضتها، والعادي اللي بقاش عادي ده يعني. الحياة يعني اسهل من كل العقد دي. البيت دلوقتي بقى كنز. اللي قاعد في بيته كنز بجد. انت ستي تعبانه ومش قادره تطوعي، ما بتشتغليش وكل حاجه وبصي انت جايبه اخرك. احتسبيها كده عمل تطوعي، انك تبتسمي في وش جوزك، والله ده عمل خير. والله بجد كلمه شكرا كبيره والله، وهتخلي الحيويه ترجع تاني كده. فده برضو عمل تطوعي، ان انا اصلا مش قادره بس عملت كده عشانك، عشان احنا بنعيش عشان بعض، شوف تتشاف تمام. فلا الكل بقى متحامل قوي على بعضه، كله متحامل على كله. والصحاب دول يعني قاعدة لبعض بالمرصاد، وكل واحد مستني غلطة على التاني عشان يمسكها عليه. والنظرة الدارك المنتشرة حوالينا دي علشان ما بقاش في حد بيفكر ان دي حاجة لله لازم تبقى مأجورة. كل الفكر انحصر ان انا لازم اعمل حاجة بمقابل، هاخد بقى مقابل ريتش، مقابل سقفة، لازم اخد مقابل ومكافأة ومال وي وي علشان تبقى حاجة. لكن اعمل حاجة كده لله ازاي؟ فما بقاش ليها القيمة دي. النت بجد بقى يعني بيشوش كل الأعمال. لازم أقعد أنشر وأعلن، وكل صغيرة وكبيرة والأفكار يعني والله ياما، والله الأفكار المنتشرة حوالينا ياما. يعني أنت مش محتاج حتى تروح تسأل في النت. يعني كان في جروب كده والله بجد في بدايته كان تحفة. الجروب كان تحفة. بعدين فجأة الجروب ده اتحول لماركتينج، كل واحد داخل يشكر في نفسه وفي حياته ويقول انا عملت جبت نجمة من السما في 3 دقايق ونزلت رجعتها تاني في ثانيتين. اوف بجد. بقى البوستات دي ما بقتش حتى مشجعة زي زمان، بقت تضغط الناس. و... وطبعا يعني ملناش دعوة بالنوايا، بس تحس ان بقى كله عايز يلم. يعني ما فيش حد. يعني في مثلا ناس كمان بتلاقيها بتنشر كل صغيرة وكبيرة عن حياتها، بتنشر كل حاجة.
انا حاسه إن أنا عايشه معاها. ليه يعني؟ فين الخصوصيه؟ فين الحاجات السريه؟ فين ده؟ وربنا يتقبل منا جميعا. وده مش معناه خالص ان احنا ما ننشرش الخير، يعني هاجيلكم بالكلام. بس فالافكار موجوده في كل حته، وانت والله ما تقلقش، يعني انت بس تبدا كده وربنا هيفتح عليك وهيوفقك وهتحس ان في يعني في حاجات بتقف في طريقك كده، انت اصلا مش عارف وانت ازاي ربنا جابك هنا، يعني انت ازاي جيت هنا. بس انت بس تحسن النية يعني. وكفاية أنانية طبعا، إيه من رحمة ربي، بس كفاية إن الواحد بيفكر في نفسه ومكافأة لنفسه كفاية. وده ليه؟ ده ليه؟ علشان هو الواحد لسه جوه قلبه مش راضي. هو لسه جوه قلبه مش مكتفي. ف... فهو لسه عايز احتياج ناقص قوي، يعني من الآخر ده احتياج ناقص قوي. إن أنا لازم أتكافئ ولازم أتقدر بشكل معين ولازم أتساوى ولازم ده الكلام ده بينبع بس بسبب ان انت ما عندكش امتنان. ما عندكش امتنان. هاجيلكوا في الكلام. في مره كده قعدت مع ناس وجمعوا مبلغ حلو قوي بصراحه، يعني مبلغ قيم، عملوا اطعام وحاجه يعني فل. بس بعدها بقى فضلوا يعملوا ايه بقى؟ يجوا في سيره مين ومين ومين، وبصي دي بصت ازاي، وبصي ده عمل ايه، ونظره تعالي بقى اصلا الناس دي بصي بيهاجموا ازاي، ياي، وبصي دول بياكلوا اي حاجه يا بنتي، مش لازم انتي محسوكه قوي، ما اي ايه ده ايه ده. يا جماعة انتوا كل اللي انتوا عملتوه ده راح كده خلاص يعني. نعم. ما هو انا المفروض ان انا لما بعمل خير مما يفضلون يعني من اللي انا بحبه، يعني اطلع اكتر حاجة عزيزة عليا كده يعني. ما هو ده المفروض يعني، او اتليست يعني حاجة ادمية، يعني مش عارف ربنا يا رب يعافينا. بس الفكرة برضو مش بس ان هو الاعمال التطوعية بتملى كل الجوانب، ولا بس ان هي بقى بتحافظ على طفولة قلبي زي ما قلنا، وان انا افضل شخص مبهج ومجنون. لا، هي كمان بتعمل حاجة مهمة قوي، اللي هي تدقيق مصارع السوق. بجد يعني. حاجة اقرأوا عنها واسمعوا فيديوهات عنها واسمعوا بودكاست عنها. بمعنى ان احنا دلوقتي بنحتاج حوالي يعني بالملخص كده 3 حاجات أساسيين علشان نثبت ونستمر ونقلل فترات الفتور اللي بنحس بيها، ونمحي خالص فترات الانتكاس. يعني بتعيشها في البداية وتعرف تتعامل معاها ازاي لحد ما يعني ما توعى او تحصن نفسك كفايه إن انت اصلا تمحيها انها تقع فيها تاني يعني. ايه بقى الحاجات دي؟ اول حاجه الدعاء. ما هو انت مش هتثبت ولا هتستمر كل الكلام ده بالدعاء. لازم الاول يكون في دعاء مستمر وحسن توكل على الله، انه مش بشطارتنا خالص. تاني حاجه بقى اجتهادنا بقى في نفسنا، ان احنا بنوعى وبنتعلم، بنروض نفسنا، بنفهم ازاي نتعامل في الموقف ده. طب انا ايه اللي خلاني اوصل لكده؟ فنبدا نحل المشكله من جذرها وهكذا. تالت حاجة بقى أعمال الخير، والله سحر. أعمال الخير بجد. يعني تخيل كده أنت بتعدي بفترة حزن كده وكرب ما وخلاص، عندك حالة يأس كده بسيطة، ربنا يا رب يعافينا. وفجأة كده حد يبعت لك دعاء كده، بيدعي لك، بيقول لك فاكر كذا كذا كذا، أو يقول لك كلام أنت أصلا بتبقى شايف إنه ده كتير علي، يعني ده كتير. أنت بتقول لي كده بناء على إيه؟ فتتشحن وتقوم. أو أصلا هو بيدعي لك غيبا وأنت ماشية معاك مستورة ومتباركة بسبب إنك زمان في موقف ما لبيت واستغليت منحة ربنا بعتها لك وجعلك سبب إنك تفك كرب حد تاني، أو تساعده أو تشيل عنه حاجة، بإنك أنت مثلا خدت من وقتك قعدت معاه علمته حاجة، سمعته، شلت عنه. مش لازم بفلوس والله. يعني مش لازم كل حاجة يعني قعدت مثلا مع طفل تلعب معاه وتعمل مثلا اكتيفيتي وورك شوب وجمعت صحابك وبتاع ودفعتوا انتوا حجز المكان وجمعتوا الأطفال، مش لازم تاخدوا فلوس برضه مرة كده لله. وده مش عيب ان انا اتربح، بس مش كله ما يبقاش المبدأ انه لازم. لا، عادي ممكن مرة وقتي كده. مرة مثلا زي ما قلنا ان انتي في مضغوط وبتاع، بس انتي قلتي لله انا بس هشحن زوجي وابتسم له كده واحس ان الدنيا جميلة، مع رغم ان احنا خلاص الدنيا قافلة. لله والله ده عمل كبير جدا. طيب هتلاقي بقى في ناس كده، هي قاعدة بتهرش كده، هي مش عارفة تقعد على بعضها، مش قادرة، هي عايزة تساعد أي حد، بتدور على أي حد تعمل معاه أي حاجة. أنا عايزة أساعد، أنا عايزة أعمل أي حاجة غيري أنا. اللي بيحلي بقى الإحساس إيه يعني عشان أوصل للمرحلة دي؟ إنه يبقى عنده امتنان. هو ده اللي كنا بنتكلم فيه، إنك أنت دايما يعني دايما بتبقى حاسس إنك في نعم كبيرة، غرقان في نعم كتير. آم، إنك محتاج تحمد ربنا على اللي أنت فيه ده عمليا مش قولا وبس. زي ما يكون يعني
حاسس انك دايما في دين على رقبتك، اللي هو يا لهوي كل ده يا رب عشاني، فاللي هو انا عايزه اعمل حاجه، انا يعني عايز اعمل حاجه. حتى في الابتلاءات، يعني انت حتى دايما شايف ابتلاءاتك اللي بتمر بيك، انت شايف منها الجزء اللي هو اللطيف والاحسان اللي ربنا بيعاملك بيه ولطف ربنا عليك. فبتبقى عايز تشيل بقى مع غيرك همه، ما هو ربنا شايل عني همي ولطف بقلبي، فانا عايز اشيل بقى مع الناس كمان. يعني ربنا كرمني قوي وفضل عليا كبير قوي ومغرقني قوي، فانا عايز، يعني عايزه اذكر بجد اللي هو ايه، اللي هو بتتقال افاض الله عليك فاردت ان تفيض على من حولك. يعني الدنيا اللي هو مش هفرح لوحدي، مش مكفي قلبي لوحده، مش مكفي، يعني عايز كله يبقى معايا في الحاله دي، معايا والله كتير جميله، عايز كله يبقى معايا في الحاله دي من غير مقابل، من غير بقى ما ريتش ولا مش ريتش ولا تعالوا اعملوا لي ولا. والله يا جماعه يعني احاسيس مليانه شبع وسعاده، آه، ملهون وصف والله، يعني مش عارفه اوصفها ازاي، بس انت قلبك بيبقى خلاص انا مش عايز اي حاجه تاني، شكرا، سلام عليكم بجد. اللهم استخدمنا يا رب ولا تستبدلنا يا رب يا رب يا رب. وعلى فكرة أنا قابلني مشكلة في الموضوع ده على فكرة في زمان بقى، على فكرة قلتها مرتين ماشي زمان وأنا في ثانوي كده تقريبا أو في إعدادي، لأن أنا دايما بيبقى عندي طاقة قوي وأنا بتكلم وبتعامل بطبيعتي قوي، فالناس بتتعشم فيها قوي، وبعدين برجع عادي بني آدمة ليها حياتها مشاغلها، بتتعب بتذاكر بتمتحن عندها مسؤوليات عادي، يعني عادي الناس بقى تزعل لأن أنا معرفتش أعمل كل حاجة كان نفسي فيها. حلو. وزمان بقى كان الأذكى والأدل إن أنا كنت بوعد، يعني كنت بقول وعد عشان ايه بقى، كنت بحس ان الوعد ده هيلزمني ان انا اكمله لاخره بقى عشان اوح مع نفسي، يعني اللي هو جاهز اكتر واكتر. وبعدين في بنوته كده الله يبارك لها قالت لي بقى دي لا بلاش، حتى ولو ده بيحفزك وكل حاجه انك انت عايز تعملي حاجات كتير، بس لما تكبري فعلا هتعرفي ان بيحصل ظروف بتعتلك من تاني ترتيب اولوياتك. فبدات الحمد لله فورمال، اتعلمت اخيرا ان انا مش هعرف اجيب كل يوم هديه اللي حواليا، ولا هعرف اخليهم كلهم ياكلوا معايا، ولا نعرف نتجمع كل يوم احضنهم، ودي كلها احلام زمرديه انا بحسبها عند ربنا والله الدعوه يعني ليهم كلهم، ربنا يتقبل يا رب ويجعلها من نصيبهم. بس ف يعني الموضوع بينشأ لما انا ابقى اكون ممتن للنعم اللي حواليا وقلبي مغمور بيها، فبحس ان قلبي لوحده مش كفايه وعايزه اشارك كل الناس يعني كل الناس حواليا النعم دي. فابدا بقى ان انا مش قادره اقعد كده، انا عايز اعمل لغيري واعمل واعمل واعمل، وإن الموضوع مش مقتصر خالص بس على يبقى مكافأة متشافة ومش لازم انشر كل حاجة ولا اعمل كل حاجة، وده ملوش علاقة خالص بان انت يعني حس على الخير، وان كنتوا مع بعض كتير كتير قوي. والله يا جماعة لو قرأتوا كده وسمعتوا بس كام حاجة على فضل الدعاء للغير دي هتنسوا نفسكم. تخيل انت توصل لحالة ان انت ممكن تنسى نفسك في وسط ما انت بتدعي لكل اللي بتحبهم حواليك، ما ده عمل تطبيقي، ده طبعا عمل يعني كوني اني انا بوهب وقتي طاقتي جهدي مالي فكري راحتي، يعني بعمل اي حاجة انا اولى بيها بس ما بفضلش نفسي وافضل غيري ببلاش لوجه الله، ده اسمه عمل تطوعي، الابتسامة عمل تطوعي. بس لكن إحنا للأسف بقينا يعني مش عارفة ليه، ربنا يعافينا يا رب، إلا ما رحم ربي طبعا، بس القلوب بقت معجزة قوي يعني، ربنا يعافينا. في الختام بقى نشوف الحديثين دول كده ريليتد جدا بالموضوع. أول حاجة عن باب فضل أو باب استحباب سجود الشكر عند حصول نعمة ظاهرة أو اندفاع بلية ظاهرة، اللي هو الامتنان، يعني إن أنا بسجد سجدة شكر في كل موقف إذا كان خير أو يبان ظاهره شر أو ابتلاء ما يعني. فعن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم من مكة نريد المدينة، فلما كنا قريبا من عزوراء نزل ثم رفع يديه فدعا الله ساعة ثم خر ساجدا فمكث طويلا ثم قام فرفع يديه ساعة ثم خر ساجدا وفعلها ثلاثا وقال، الرسول بقى بيقول هو ليه عمل كده، إني سألت ربي وشفعت لأمتي. أهو دي أول حاجة تتعلموها، يعني هو الرسول ما قالش أنا، قال أمتي أمتي، يعني أول حاجة دعا بيها إني سألت ربي وشفعت لأمتي فأعطاني ثلث أمتي فخررت ساجدا لربي شكرا، ثم رفعت رأسي فسألت ربي لأمتي فأعطاني ثلث أمتي فخررت ساجدا لربي شكرا،
ثم رفعت رأسي فسألت ربي لأمتي فأعطاني الثلث الآخر الأخير خلاص. فخررت ساجدا لربي. بس يعني هي الفكرة إنه مش لازم تاخد مكافأة في كل حاجة، والله مش لازم. ايه بقى اللي ضد ده، اللي يقول لك لا مش كل حاجة رياء ولازم ننشر الخير. ايوه ده صح. في حديث بيقول عن ابي ذر رضي الله عنه قال قيل الرسول صلى الله عليه وسلم: رأيت الرجل يعمل العمل من الخير ويحمده الناس عليه؟ قال: تلك عاجل بشرى المؤمن. يعني عاجل بشرى المؤمن يعني ايه؟ يعني بشرى معجلة للمؤمن، ان انت في حد بيثني عليك من عمل خير كده. بس ايه بقى معناه؟ يعني ايه المقصود بيه؟ انه خلاص انت خرجت عملت العمل ده لله خالصا، نيتك اصلا في البداية خالصة خالص. ثم من بعد ذلك يعني هو خلاص من عند الله كده اتعرف، او الناس جت تشكرك، او يعني حصل ثناء عليك من غير ما يكون انت مقصدك ان انت عايز تشوف الثناء، انت عايز الناس تقول لك شكرا. هنا بقى هو ده المعنى الحديث: ثم ألقى الله له الثناء الحسن في قلوب المؤمنين. يعني حد مثلا في قاعدة ازيك انت مش قاصده، انت رايحه تسلمي عليهم عادي بتاع مش يعني فاهمه، مش قاصده ان انا ابان في الصوره واسمي ويعملوا لي فولو يا جماعه والحاجات دي. والله يا جماعه بجد الموضوع غيظني، لانه بجد الجروب ده انا كنت بحبه جدا. الجروب ده كان من الجروبات اللي ساعدتني كتير ان انا اتحسن في حياتي وفي جوده حياتي، وعلمتني حاجات كتير. ولكن هو حصل له نقص، والجروب في ناس هتبقى بتكلم ايه، أنا مش هقول يعني. واتقفل فتره ورجع يتفتح تاني، بقى ماركتنج، اتحول ماركتنج وتنافس. يعني تنافس مش ادمي. انتوا روبوتس ولا بتاكلوش ما بتناموش في إيه يا جماعه؟ فربنا يتقبل مننا صالح الاعمال يا رب، ويعني ويغفر لنا يا رب اي حاجه بتشوش العمل يعني. ونسال الله الاخلاص يا رب في كل عمل. طبعا التفسير هسيب اللينك. والله الآيات دي جميلة أوي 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 وبتريح أوي أوي أوي. اسمعوها، اسمعوا التفسير ده والله هيفرق كتير في حياتكم. وجزاكم الله خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.